في تركيا. يا ترى إذا كنت سائح وما بحكي اللغة التركية هل حينصب علي؟ خلينا نجرب. هذا المكان بالنسبة لنا هو واحد من أهم المعالم في مدينة أنقرة. طب ليش اجينا على القلعة تحديدا؟ أول شيء ناخذ نظرة صغيرة عن المكان، بعدين نتوجه على الأسواق الشعبية الموجودة بجانب القلعة ونجرب الأكل الموجود فيها. التواصل حيكون مع أي حدا على إني سائح عربي. الإيجابية الأولى للفكرة إني كنت قادر أصور بأريحية وما بحاجة أخذ إذن، وكان التعامل جدا لطيف. أما بالنسبة للنقطة السلبية اللي هي ممكن تكون بفارق الأسعار. بلشنا بالوجبة الأهم اللي هي جاك كباب، الأكلة المشهورة في ولاية أردروم، لكن وجدنا مطعم قديم جدا بيعملها فكان ضروري نجرب. تنشكل اللحمة بسيخ وبتتقطع من سيخ اللحم، وبعدين بتنحط على الفحم حتى الجهة السفلية للسيخ تشوف النار. السيخ الواحد كان حقه 80 ليرة مع شوية حباشات، فأنا كشخص طبيعي بحاجة ل8 أسياخ تقريبا حتى أشبع، يعني حوالي 640 ليرة. هذا ألذ شيء، أطيب شيء ممكن تجربه بأنقرة. للأمانة نكهة اللحم جدا خرافية والدهن فيها كتير، والبهارات المستخدمة هي إضافات عطرية خفيفة وما مأثرة على النكهة. حسيت إنه سعر السيخ مبالغ فيه نوعا ما. شوفوا لي على السيخ، هذا اللحم صافي 100%. ناخده هيك، الصوص الحار، بعدين البصل الحلو. برحلة البحث عن أطباق جديدة بتشدك جمالية المنطقة والتفاصيل وجمال الأحياء المحيطة بالقلعة اللي ممكن تشوف منها أجمل إطلالة على أنقرة. الحركة التجارية بالأحياء القديمة نشطة جدا وبتعتمد على بيع الأشياء البسيطة اللي بتجذب السياح، وكمان بكل وضوح بنقدر نميز سكان الأحياء القديمة عن غيرهم من الناس. كل الأبنية الموجودة حوالين القلعة عم يتم استخدامها بطريقة تجارية. مثلا كلها هذه بيوت، لكن بتلاحظوا عند البيوت حاطين ثياب لبس. طبعا هن بيسكنوا جوا. شوفوا يعني فكرة كتير حلوة بصراحة. شوفوا التفاصيل، شوفوا يعني منه مكان للإقامة ومنه مكان تجاري. طبعا بحكم انه هون في سياح كتير. بجولتنا في أنقرة بعرف انه أنقرة فيها أكل كتير طيب، أكل كتير فخم، لكن عم نحاول دائما نركز على الأكل الشعبي الموجود بالأسواق الشعبية خلينا نقول، واللي مشهورة فيه أنقرة تاريخيا. هلا بدي أجرب شيء اسمه جوزلما أو الفطائر المسكرة التركية. هذه موجودة دائما بمناطق الريف أو المناطق الشعبية خلينا نقول. قررت اني اخذ وحده جزلمه بالطحينه والدبس باعتبارها اكله شعبيه لذيذه، وحتى في انواع كتير منها بالبطاطا والسبانخ وغيرها. يعني خلينا نقول اقرب ما يكون لفطائر الصاج اللي بنعرفها. فبالوقت اللي كنت عم انطر الجزلمه لتخلص قررت اني اجرب عصير، ودخلت دخلتي حتى اعرف اذا حينصب علي. What's this? Vişne. وشنا؟ Vişne. one. كان سعرها 50 ليرة، بس بعدين حس انه الوضع اوفر زيادة فاخذ بس 40 ليرة. انا قلت اوكي ممكن يكون العصير طبيعي، لكن للاسف طلع عبارة عن مي واسانس نكهة جدا سيء وما كفيته. المفاجأة الاكبر انه كان حق الجوزلمة 70 ليرة، يعني كان مبالغ جدا بالسعر. فاروق يا فاروق طلع فيني شوي. شايف هي اللي بايدك؟ شايف هي اللي بايدك؟ خلينا نصب علي فيها ب 70 ليرة. روح ساعتين وانا حابكي. روح ساعتين وانا قصدك اني بس طعمه رهيب. طب ما لك حاجتك لا رهيب ولا شيء يا زلمه. لا هي عباره عن شو؟ هي طحينه وسكر وهيك بس دبس. بس 70 ليره. ايه فيها دبس بس 70 ليره يا رجل. لا دوب. بما انه انت دفعت طيبه. هلا مثلا انت الله يفرج. بس تطلع فيني، انت مثلا انت عايش باسطنبول، اذا بدك تشتري هيك شيء قديش ممكن تدفع؟ يمكن 30 35. اوكي 70 دبل يعني اخذوا مني، يعني ما خارفوني خروف بس انما ذبحوني ذبح ولا كيف؟ على قلبك صحتين على قلبي. حاطط 400. الله يخلينا احمد دحو. هو يصير انا اكل. وبعد ما تغرق بجمال الأحياء القديمة وتفاصيلها بتشوف محلات النحت على الخشب. بنحتوا الخشب بطريقة يبين إنه قديم جدا وتاريخي. شوفوا لي على القطع واللوحات، شوفوا لي على الباب. هذا على فكرة باب ما قديم، لكن شوفوا طريقة التعتيق، أسلوب الشغل جدا جميل والله. برافو كتير حلو. وصلت لأحد أقدم المطاعم اللي بتعمل كفتة على الفحم. المكان جدا بسيط وطابعه قديم، وكانوا محترمين كتير. حسيتهم مهتمين بالنكهة والجودة أكثر من جمال الأطباق والتزيين. كان سعر الطبق مع العيران 150 ليرة، يعني خلينا نقول السعر مقبول، وكمان أعطوني فيش بالفاتورة، يعني الأمور نظامية. الكفتة في أنقرة مختلفة عن أنواع الكفتة الثانية بغير ولايات مثل اسطنبول وهاتاي. هون بتحسوا بطعمة اللحمة مع الدسامة، يعني ما فيها إضافات كتيرة مثل البهارات والحر، بس جدا طيبة وقوية. يعني انتم بتكونوا مستمتعين بنكهة اللحم وبنكهة الدهن اللي فيها. ناخذ هيك. هون في بندورة مكون اساسي، بصل،
قطعة كفتة. كان شعبي جدا عند القلعة، بيعمل كفتة يا جماعة بربي خطيرة. كيف أبو النور بالله عليك؟ والله مختلف، شيء مختلف جدا. عم تشرشر صح؟ نعم يا سيدي. هذه الكفتة يا جماعة بغير أماكن أو بغير ولايات بتجربوها بتحسوا فيها بهارات كتير، حد كتير، أما هون أكتر شيء بتحسوا بنكهة اللية واللحمة. طبعا البقدونس نكهته واضحة فيها. شو رأيك أنت بهالكلام؟ 100%. خليني احكي لكم، اذا كنتوا اجانب في تركيا ما بالضروري ينصب عليكم، لكن حاولوا تتعلموا شويه تركي، حاولوا تتواصلوا معهم. هلا انا مثل ما بتعرفوا بحكي تركي تماما، لكن كنت حابب اجرب اني خذ تجربه الاكل الرائعه الموجوده بانقره، وبنفس الوقت نحاول نشوف او نعمل حالنا سياح حتى نشوف كيف تعاملهم. للامانه تعاملهم جدا لطيف جدا جميل. كان عندنا اريحيه انه نصور كيف ما بدنا، نصور الوجوه، ندخل لعندهم بالكاميرا بكل اريحيه، ما حدا عم بيقول لنا تماما شو عم تعملوا، بعكس وقت اللي كانوا يعرفونا سوريين او كنا نحكي بالتركي. خلينا لكم لا تنسوا المتابعه والتفاعل مع الفيديو. بامان الله.